ديما مع بعضنا. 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 عسلامة ومرحبا بكم في العدد 61 من المجلة الصوتية ديما مع بعضنا. في عدد اليوم باش تلقاو كالعادة فقرات عديدة ومتنوعة فيها وقية صحة ومعلومة لايت وأعرف حقك ومينيتك. أول حاجة ماذا بينا تبادروا بها هي الاشتراك في مجلتنا، وتنجموا زادة تبعثوا بمساهماتكم على الواتساب 98 696 494 في مداخلات ما يتجاوزش طولها 4 دقائق مسبوقة بالتعريف بأنفسكم. ومن غير ما نطول عليكم نمر مباشرة لفقرتنا الأولى وقية صحة. قية صحة. عسلامتكم ومرحبا بكم في فقرة وقية صحة. احنا اليوم باش نعاودوا نذكروا بالقواعد الأساسية للوقاية من الكوفيد 19 على خاطر كلنا نعرفوا انه مازلنا ما خرجناش من الجائحة. في العديد من البلدان قاعدين نشوفوا في الموجة الثالثة لانتشار عدوى الكوفيد 19، وللأسف في تونس الأعداد ما زالت مرتفعة، وبالعكس فما خطر انتشار الكوفيد 19 خاصة بالنسبة للسلالة الجديدة اللي جاية من بريطانيا واللي هي معروفة بسرعة انتشارها. وفما العديد من المناطق في تونس اللي شهدت هذه السلالة الجديدة. كذلك وللأسف احنا مازال التلقيح في بداياته، وبالتالي مازلنا نأكدوا على الوقاية ثم الوقاية ثم الوقاية. كيفاش الوقاية؟ كيف ما ذكرنا في أكثر من مرة، لبس الكمامة وجوبي. الكمامة ذات الاستعمال الواحد ما يلزمهاش تفوت 4 ساعات، ويلزمها تلقى في سلة المهملات مش في الأماكن العمومية. وبالنسبة للكمامات المتعددة الاستعمال لازم تتغسل كل يوم. كذلك الحفاظ على التباعد الجسدي، بربي ما نقربوش بعضنا. لازم المحافظة على مسافة الأمان اللي هي من 1.5 متر ل2 أمتار. نحاولوا قدر الإمكان أنه ما نتلمسوش الفضاءات والأشياء الخارجية، وإذا كان تلمسناها فبالتالي لابد من استعمال الجل المعقم. وبربي كي تستعملوه يلزم نفركوا يدينا مليح، نفركوا بين صوابعنا، نفركوا ظهر يدينا، وكي نغسلوا يدينا يلزم نغسلوهم بالماء والصابون، ويلزم أقل شيء نفركوهم دقيقة. وكي نفركوا كيف نفركوا تحت الظوافر، نفركوا ما بين الصوابع، ونحطوا اليد على اليد باش نفركوا ظهر اليد اليمين، ثم نبدلوا ونفركوا ظهر اليد اليسار. غسل اليدين يكون بصفة مستمرة كل ما أتيحت الفرصة. نفس الشيء بالنسبة للبس الكمامة. نقولش أنا في فضاء يمكن خارجي وبالتالي مش لازم، لا بالعكس، تحاول أنه ملي تخرج من البيت للي ترجع أنك تحافظ على لبس الكمامة هذه بالطبيعة، إلا إذا كان تكون في فضاء ما موجود فيه كان أنت فقط. هذا بالنسبة للتباعد، بالنسبة لغسل اليدين وتعقيمهم. بالنسبة للبس الكمامة، عدم المصافحة والتقبيل عند أنك تسلم على حد، وخاصة إذا كان أنت ماهوش من نفس المحيط متاعك وما تعرفش عليه إذا كان هو حامل أو غير حامل للفيروس. حتى بالنسبة لأطراف العائلة نحاولوا وللأسف أنه في الوقت الحالي ما نقربوش برشا وما نسلموش باليد وما نقبلوش، خاصة بالنسبة للأشخاص اللي تخرج وتدخل. المحافظة كما قلنا على التباعد الجسدي، تهوئة الأماكن اللي احنا نعيشوا فيها، التنظيف بالماء والجافيل أو بالمحاليل اللي تتباع واللي ممكن نستعملوها على أسطح الأشياء، نمسحوا التليفون اللي في المكتب. يعني نحاولوا أنه قدر الإمكان نتوقع من الفيروس هذايا. نفس الشيء بالنسبة للأشخاص اللي تدخن، تحاول تقلع عن التدخين، لأنه المرض هذا
أول ما يمس الرئتين كما نعرفوا. الناس اللي عندها أمراض مزمنة تحاول أنها تقوم بالحمية متاعها، تاخذ دوايتها في وقتها، باش اللي عنده سكر يقعد السكر ديما متاعه معدل، اللي عنده ضغط دم كيف يقعد الضغط متاعه معدل. نحاولوا أنه نتبعوا حمية غذائية ما فيهاش كل ما هو مقلي، كل ما هو أشياء اللي ممكن معناها حلوة ياسر مالحة ياسر. نحاولوا أنه ماكلتنا تكون صحية، وكيف ما قلنا الوقاية خير من العلاج، إلى أن توصل التلقيح. والكلنا نعرفوا أنه التلقيح غير كافية، وحتى إذا كان الواحد يلقح لابد أن يواصل في اتباع الوقاية باتباع الخطوات اللي كنا ذكرناها أكثر من مرة ولمدة عام كامل، وإحنا نأكدوا على الوقاية من الكوفيد 19. وإن شاء الله يا رب يحمي الناس الكل، وإن شاء الله الناس الكل لاباس كيف ما معناها نقولوا أنه أزمة وتتعدى. كنت معكم هادية بالحاج يوسف من مركز المرأة العربية. معلومة لايت. مرحبا بكم من جديد في معلومة لايت. معلومة لايت لليوم اللي اخترنا باش تكون لايت على الاخر، باش نحاولوا نتقاسموا فيها مع بعضنا ديزاستيوس في علاقة بما وقع ذكره في فقرة وقاية صحة. أول أستيوس هي كيفاش نغسلوا الكمامات متاعنا بالصابون الأخضر اللي نعملوه في الدار. ناخذوا قالب الصابون الأخضر نبرشوه بالكدا في راب اللي نعملوا بها في العدس في النارية ولا البصل، ونحطوه في ماعون ونزيدوه الماء ونخليوه يغلي على الغاز. نحطوا الغاز بشوية باش ما يفيدش. وقت اللي يذوب الصابون هذاك الكل نزيدوه مغرفتين زهر وإلا مغرفتين عطرشية وإلا ما ورد باش تولي ريحته فاوحة. نستنوه يبرد وبعد نفرغوه في دبوزة متاع سائل لغسيل الأواني وإلا حتى دبوزة متاع شامبوان، ونخليوها ونستعملوها كل ما نجيو نغسلوا الكمامات. طريقة سهلة، خلي الكمامات متاعنا تنظف بالكدا، خاصة كي نزيدوا نعرضوها للشمس. ماذا بينا نبعدوا على الاستعمال المفرط للجفال، لأنه الكمامات اللي تتغسل تفقد برشا من الألياف نتاعها وقت اللي نستعملوا الجفال بكثرة. تعريض الكمامات للشمس واستعمال الحديد وإلا مجفف الشعر ينجموا يكونوا كافيين باش تبقى معقمة ونظيفة. وإذا كان عنا صعوبة في أنه نلقاوها خاصة مع الإعاقة البصرية، نجموا نلموا الكمامات متاعنا الكل ونحطوها في حكة بلاستيك نظيفة ومعقمة، وبالطريقة هذيك ما نبقاوش طول الوقت وإحنا نبحثوا على الكمامات متاعنا، وإلا زاد نجموا نخافوا من أن تتخلط مع أفراد العائلة. الاستيس الثانية هي في علاقة بصعوبات التنفس اللي الناس ساعات تلقاها وتقول هي من العوامل الأولى اللي تخلي الناس تشك في الكورونا. تمرين سهل ماهل، تحسب من 1 حتى 30 بلغتك بالعربي، وإذا كان فت الرقم 30 معناها النفس متاعك راهو لابس عليه وما عندكش مشاكل في التنفس. برشا ناس تقولك وقت اللي تبدأ فما كورونا الناس تروح بكري ما نلقى ما نعمل. نصيحتي أنه تنجموا تستثمروا هالفترة هذه في القراءة فقط. وقت اللي تمشيوا على اليوتيوب وتستعملوا البحث الصوتي recherche vocale، ممكن تلقاو عدة كتب باللغة العربية الفرنسية الإنجليزية وأي لغة تشتهوها. يكفي أنكم تبحثوا مثلا كتاب مسموع ولا ليفر أوديو كومبلي، وبالطريقة هذه تحصلوا على مجموعة كبيرة من الكتب. والأسبوع هذايا أنا اخترت لكم 3 كتب ب3 لغات متنوعة. في العربية عنا تقريبا كل كتب نجيب محفوظ واخترت زقاق المدق. في الفرنسية الألشيميست لباولو كويلو، وباللغة الإنجليزية The Great Gatsby لإف سكوت فيتزجيرالد. وبالطريقة هذه تنجموا تكونوا تقيتوا الوقت باش تقراوا وتنساوا التفكير في الصعوبات اللي نمروا بها خاصة الصحية. معلومة لايت لليوم وفات، وفقرتنا الموالية باش تكون عارف حقك. عارف حقك.
عسلامتكم ومرحبا بكم في فقرة أعرف حقك. احنا اليوم باش نواصلوا في تقديم محتوى مجلة الجامعات المحلية، وقبل ما نبدأ نحب نصحح معلومة كنت أوردتها بالخطأ، أنه عدد البلديات في تونس هو 350 ومش 360. وتوا خلينا نشوفوا في مجلة الجامعات المحلية شنو البلدية، شنو تعريف البلدية، شنو المجلس البلدي، شنو اللجان، ما هي صلاحيات مثلا رئيس البلدية إلى غيره. نشوفوا أنه في الباب الأول من الكتاب الثاني من الأحكام الخصوصية ثم تعريف للبلدية. الفصل 200 من مجلة الجامعات المحلية يقول أنه البلدية هي جماعة محلية تتمتع بالشخصية القانونية وبالاستقلالية الإدارية والمالية، كما تتولى التصرف في الشؤون البلدية وفقا لمبدأ التدبير الحر، وتعمل على تنمية المنطقة اللي هي فيها طبعا اقتصاديا واجتماعيا وثقافيا وبيئيا وحضاريا، وإسداء الخدمات لمنظورها والإصغاء لمشاغل متساكنيها وتشريكهم في تصريف الشأن المحلي. وهذا ايش معناها؟ يعني أنه البلدية مش فقط رفع فضلات، ومش فقط أنه الجهة اللي تمشي لها باش تخلص ما يسمى بأداءات زبلة والخروبة حشاكم، ومش فقط المكان اللي نطلعوا منه رخصة البناء أو ناخذوا منه مضمون الحالة المدنية. هي عندها شخصية اعتبارية قانونية مستقلة إداريا وماليا، وتتصرف في تنمية المنطقة اقتصاديا واجتماعيا، وذلك طبعا اعتمادا على مبدأ جديد اللي طلع واللي هو التدبير الحر. الفصل 201 يشير إلى أن إحداث البلدية وضبط حدودها بقانون وفق مقتضيات الفصل الثالث من هذا القانون واللي ذكرناه، خاصة أنه المجلة هذه وقت اتحطت كان ثم اختيار سياسي في تونس وهو اللامركزية وإحداث بلديات جدد وتقسيم ترابي جديد. الفصل 202 يشير إلى أنه يتم تغيير تسمية البلدية أو مقرها بمداولة خاصة يصادق عليها المجلس البلدي بأغلبية ثلثي أعضائه، ويتم إعلام الوالي بقرار المصادقة على تغيير التسمية أو المقر بصفة فورية، والتعريف به بجميع الوسائل طبعا المتاحة من وسائل الإعلام وغيره، والتصريح والإعلان الحائطي على مستوى البلدية أو على موقع الويب. ولا يصبح قرار التغيير نافذا إلا بعد مضي شهرين من تاريخ نشره بالجريدة الرسمية للجامعات المحلية. هذا فيما يتعلق بتعريف البلدية، الإشارة إلى إذا كانت البلدية ترغب في تغيير تسميتها أو مقرها من مكان إلى مكان. فيما يتعلق بتسيير المجلس البلدي نلقاو أن الفصل 203 يشير إلى أنه يسير البلدية مجلس بلدي طبعا منتخب طبقا للقانون الانتخابي اللي يتم قبل انتخابات البلدية، وهذا موقع بالنسبة لانتخابات 2018. ينتخب المجلس البلدي في أول اجتماع له من بين أعضائه رئيسا ومساعدين مع اعتبار أحكام الفصل 7 من قانون مجلة الجامعات المحلية. وهنا أنه في الانتخابات أهل المنطقة ينتخبوا من سينوبهم في البلدية، معناها احنا نصوتوا على قائمات إن كانت مستقلة أو تابعة لأحزاب، وبعد ما يطلعوا الأشخاص من القائمات طبقا طبعا للنظام اللي توضع يتم انتخاب آخر داخل المجلس البلدي لتعيين رئيس البلدية ومساعديه، وبعد ذلك تعيين أيضا رؤساء اللجان. إذا كان باش نحكيو على كيفية التعاطي مع حل المجلس البلدي، طبعا كيف ما يتم وضع هذا وانتخاب المجلس البلدي يلزمنا نعرفوا الحالات اللي نص عليها القانون بالنسبة لحل المجلس البلدي. وهنا نلقاو أن الفصل 204 يشير إلى أنه باستثناء الحالات المنصوص عليها لا يمكن حل المجلس البلدي إلا إذا استحال اعتماد حلول أخرى وبمقتضى أمر حكومي معلل بعد استشارة المجلس الأعلى للجامعات المحلية وبناء على رأي المحكمة الإدارية العليا ولأسباب
تتعلق بإخلال خطير بالقانون أو بتعطيل واضح لمصالح المتساكنين، وذلك بعد الاستماع إلى أعضائه وتمكينهم من حق طبعا الدفاع. وفي حالة التأكد يمكن للوزير المكلف بالجماعات المحلية إيقاف المجلس عن النشاط بناء على تقرير معلل من الوالي وبعد استشارة طبعا مكتب المجلس الأعلى للجماعات المحلية، وذلك في مدة أقصاها شهرين. هنا طبعا فما شرعية بالنسبة للانتخابات اللي تعطيها لمن يتم انتخابهم بالاقتراع، وبالتالي ما يمكنش لأي طرف يقوم بحل المجلس البلدي هذا من غير ما يكون فما تعليل واضح، ومن غير ما نرجعوا للمحكمة الإدارية العليا، ومن غير ما نرجعوا للولاية ويتم البت وأخذ القرار في ذلك. بالنسبة للفصل 205 يقول أنه للعضو بالمجلس البلدي أن يقدم استقالته لرئيس البلدية الذي يعرضها على المجلس البلدي في أول اجتماع يعقده لمعاينته، ويتم إعلام الوالي المختص ترابيا بذلك. مع عدا حالات استنفاذ سد الشهور وفقا للقانون الانتخابي ينحل المجلس البلدي بالاستقالة الجماعية أو بالاستقالة المتزامنة لأغلبية أعضائه التي توجه إلى الوالي المختص ترابيا، ويعتبر المجلس البلدي منحلا بانقضاء طبعا 15 يوم من تاريخ إعلام الوالي، وتقع انتخابات أخرى. وللأسف هذا موقع في العديد من البلديات اللي شهدت مشاكل على مستوى كيفية الإدارة، وخاصة على مستوى كيفية التعاطي بين مختلف المنتخبين في البلدية، وتمت استقالة بعض المجالس البلدية والقيام بانتخابات ثانية في هذه البلديات. توا باش نشوفوا مناش يتشكل المجلس البلدي. الفصل 210 وضح هذه المسألة ويقر بأنه يشكل المجلس البلدي إثر تنصيبه عددا ملائما من اللجان القارة لا يقل عددها عن 4 لجان لدرس المسائل المعروضة على المجلس البلدي، على أن تشمل وجوبا المجالات التالية. إذن المجلس البلدي يلزم يكون فيه أقل تقدير 4 لجان، وممكن تكون من 4 إلى 12 لجنة، لكن ما أقلش من 4، واللي يلزمهم يكونوا فيهم أو يشملوا المسائل التالية اللي هي الشؤون المالية والاقتصادية ومتابعة التصرف، النظافة والصحة والبيئة، شؤون المرأة والأسرة، الأشغال والتهيئة العمرانية، الشؤون الإدارية وإسداء الخدمات، الفنون والثقافة والتربية والتعليم، الطفولة، الشباب والرياضة، الشؤون الاجتماعية والشغل وفاقدي السند وحاملي الإعاقة، المساواة وتكافؤ الفرص بين الجنسين، الديمقراطية التشاركية والحوكمة المفتوحة، الإعلام والتواصل والتقييم، التواصل اللامركزي. وللمجلس تشكيل لجان غير قارة أخرى يعهد إليها بدراسة مواضيع معينة أو تكليف أحد أعضائه بمتابعة ملفات محددة. هنا نشوفوا أنه اللجان كيف ما مذكورة في مجلة الجماعات المحلية هي تشمل 12 مسألة، وبالتالي يمكن يكونوا 12 لجنة. ونلقاو أنه في بعض البلديات يتم دمج مثلا مجالين في لجنة واحدة. نلقاو العديد مثلا يدمجوا شؤون المرأة والأسرة بالمساواة وتكافؤ الفرص بين الجنسين، فما شكون يشمل الديمقراطية التشاركية والحوكمة المفتوحة مع الشؤون المالية الاقتصادية ومتابعة التصرف. يعني ما يكونوش أقل من 4 وما يفوتوش 12 طبعا. ويمكن إذا كان فما مسائل أخرى تكون تشكيل لجان غير قارة، كما نشوفوا مثلا في بلدية طنجة وقع تشكيل لجنة غير قارة تهتم بالتنمية المستدامة. يعني فما العديد والعديد من الأمثلة على اللجان غير القارة اللي تعهد إليها متابعة ملفات محددة. اليوم شفنا كيفاش يتكون المجلس البلدي، ممن يتكون المجلس البلدي، كيف يتم تعيين رؤساء اللجان والمقررين، شنو ما اللجان البلدية. إن شاء الله المرة الجاية باش نشوفوا كيف ينحل هذا المجلس البلدي وخلافه، شنو ما صلاحيات رئيس البلدية، وكيف يتم العمل في اللجان هذه وشنو دورها. وتوا ما بقى لي كان نقول لكم بالسلامة وفي الأمان. مينيتك. أهلا
أهلا وسهلا بكم، مرحبا بالجميع، جميع الإخوة والأخوات متتابعي فقرتنا التقنية من المجلة الصوتية ديما مع بعضنا. في مينيتيك اليوم باش نبداو في سلسلة القارئ الصيني أو جيشو اللي بدأ يكتسح في الهواتف الذكية، واللي الحقيقة فيه عدة ميزات غير موجودة في قارئات الشاشة الأخرى. احنا باش نبداو في سلسلة شروحات للقارئ الصيني لنستعرض معا جميع إعدادات هذا القارئ. المسار اللي باش نمشيو فيه هو أولا استعراض كيفية تثبيت التطبيق وإعطائه كل الصلاحيات اللازمة، ومن ثم سنستعرض الإعدادات بالوحدة ونعطيه ما تؤديه كل وظيفة، ونخلي لكم حرية اختيار وتفعيل أو عدم تفعيل كل خاصية من الخاصيات. دونك في أول مرة بعد ما نقوم بتثبيت الكومنتاري ملف الأبيكا، بالطبيعة التثبيت يكون بالطريقة العادية اللي هي نضغط على زر انستالي التثبيت، ثم نضغط على زر الموافق بعد ما تظهر لنا رسالة l'application est installée avec succès. نتوجه إلى بارامتر الإعدادات، ثم إمكانية الوصول accessibility، ثم سيرفيس انستالي، ومن ثم نبحث على جيشو واللي باش تكون بار ديفو ديزاكتيفي، نخليوها ديزاكتيفي احنا في أول استعمال. نضغط على بارامتر سيعطينا اسيستون دو ديماراج، نقوم بالتحرك من اليسار إلى اليمين. اسيستون دو كونفيغوراسيون، نقوم بالدخول. Assistant de configuration. ثم نضغط مرة أخرى على Assistant de configuration. Liaison Commentary est un logiciel pour les aveugles et les malvoyants. Il peut vous aider à utiliser votre téléphone mobile plus efficacement. ثم نضغط للمرة الثالثة على Assistant de configuration. Vérifier les autorisations Commentary nécessite des autorisations de base suivant bouton. ثم نضغط على التالي suivant. Utilisez le balayage vers la droite ou vers la gauche pour naviguer. أول نافذة هو استعمال البالياج أو السحب، واللي كومنتاري يتوفر على طريقتين للسحب. الطريقة الأولى وهي السحب من الأعلى إلى الأسفل ومن الأسفل إلى الأعلى، والطريقة الثانية هي السحب من اليسار إلى اليمين ومن اليمين إلى اليسار، الطريقة الافتراضية في قارئات الشاشة الأخرى. إذن كل حسب حاجته. أنا سأقوم باختيار بالياج دو غوش à droite. Le balayage vers la droite ou vers la gauche bouton. هذا الخيار اللي نقوم بتفعيله، والا عندنا الخيار الثاني اللي هو Utiliser le balayage vers le bas ou vers le haut. لو بالياج فيغ لو با او فيغ لو او. سأقوم كما تفهمنا باختيار بالياج من اليسار الى اليمين. Utiliser le balayage vers la droite ou lire les conseils d'utilisation. Lire les conseils d'utilisation، هذه النافذة اللي بعدها. les conseils d'utilisation هذوما par exemple يعطينا في l'écran d'accueil فيسبوك، ثم ينطق كلمة appuyer deux fois pour activer والا appuyer longuement pour déplacer، وهي نصائح الاستعمال. لنا الحرية أن نفعلها أو لا. سأقوم بإلغائها. Lire les conseils bouton. Ne pas lire les conseils bouton. إذا كان نحبوا نفعلوها نضغط على lire les conseils، إذا كان نحبوا نقوم بإلغائها نضغط على ne pas lire بالطبع. Lire le nombre des éléments de liste à l'écran actuel. lire le nombre des éléments أو قراءة عدد العناصر. par exemple تكون عندنا ليستة على الإكران، الليستة هذه فيها 12 عنصر، كيف اللي يسمينا 1 2 3 4 ainsi de suite، يعني يقوم بترقيم العناصر باش نعرفوا احنا في أنا إليمون بالضبط. أنا سأقوم أيضا بإلغائها. De lire les conseils bouton. Ne pas lire les conseils bouton. ضغطت على ne pas lire les conseils. إذا كنت تحبوا يقرأها لكم تضغطوا على lire les conseils. Lire les notifications à partir. Lire les notifications، هذه تجيك نوتيفيكاسيون يقرأها لك بصفة مباشرة وتنجم تلغي الخاصية هذه. أنا باش نحط lire les notifications. Utiliser un seul moteur. Utiliser un seul moteur. جيشو فيه اوبسيون انه يخليك تستعمل دو موتور دو سينتيز فوكال à la fois، بمعنى انه موتور دو سينتيز فوكال يكون مخصص لقراءة الاستشعارات للنوتيفيكاسيون، وموتور دو سينتيز فوكال يكون مخصص للتصفح للنافيغاسيون. في الفيرسيون غراتويت نتاع الجيشو ما عندناش الخاصية نتاع لي دو موتور، دونك اوبليغاتوارمون باش نحطو utiliser un seul moteur TTS. Utiliser un seul moteur TTS bouton. هذا الخيار نقوم بالضغط. Effectuer, vous pouvez l'exécuter à nouveau dans paramètres généraux. فوالا جبنا effectuer، يعني كملنا الاسيستون دو كونفيغوراسيون الاولى. نضغط على زر الاوكي واعطانا رساله مفادها انه البارامتر هذيا نجموا نعاودوا نلانسيوها من جديد في الاعدادات تاع الكومنتاري في بارامتر جينيرال. اوكي بوتون. نضغط على اوكي. Assistant de vérifier les autorisations. ثم الخيار الثاني هو vérifier les autorisations، اللي باش نعطي بها الصلاحيات للجيشو كي يعمل بصفه جيده. Autorisation non accordée.
OK bouton. ندخل ثم نضغط على أوكي. 1 par oblique 3. والآن سيعطينا عدة سماحات. نقوم بإعطاء الأذونات بالضغط على زر الأوتوريزي. Autoriser Giesho à accéder à vos contacts. Refuser bouton. Autoriser bouton. Autoriser Giesho à accéder à vos contacts. أنه يصل إلى جهة الاتصال. Autoriser bouton. Autoriser Giesho à prendre des photos et enregistrer des vidéos. نقوم بالسماح. Autoriser bouton. Autoriser Giesho à accéder aux informations de localisation de votre appareil. Autoriser tout le temps bouton. Autoriser lors de l'utilisation bouton. نجم نحطو autoriser tout le temps السماح بالتعرف على الموقع أو autoriser lors de l'utilisation. Autoriser lors de l'utilisation bouton. سنضغط على autoriser. Assistant de compte vérifier le superposer aux autres avis. ضغطنا على خيار vérifier les autorisations وعطينا السماح ثم نتحرك إلى الخيار الثالث في الشاشة واللي هو Superposer aux autres avis. superposer aux autres applis. نقوم بالدخول. L'autorisation de superposer aux autres applis est accordée. Autoriser cette application à se superposer aux autres applications. Changer bouton. نقوم بالدخول ثم نضغط على changer. شفت حنا النافذة في إعدادات الجهاز. نقوم بالضغط على désactiver بوتون interrupteur حتى تولي activer. Commutateur. Activé. فوالا كما شفتوا قمت بتفعيلها. الآن نقوم بالضغط مرة واحدة على زر الرجوع رتور. Retour bouton. Superposer aux optimisations de la batterie. وكي يعمل التطبيق بصفة جيدة يجب أن نعطيه الصلاحية للعمل بصفة دائمة. ذلك يكون بتجاهل تحسينات البطارية أو ignorer l'optimisation de batterie. نقوم بالدخول. L'optimisation de la batterie est ignorer. L'optimisation de la batterie peut prolonger la durée de vie de la batterie, mais peut entraîner la fermeture inattendue ou la mise en veille prolongée de l'écran. جبنا أنه l'optimisation de batterie est ignorée. نقوم بالضغط على OK. Accès aux notifications. ثم ندخل إلى accès aux notifications والخيار هذا يخلينا نعطيه صلاحية للجيشو للوصول إلى الاستشعارات. والخيار هذا يمكن الجيشو من قراءة النوتيفيكاسيون. نتحرك مرة أخرى. Démarrage automatique. ديماراج اوتوماتيك واللي باش نعطيو فيها لي بارامتر السيستم ولي زاكسي سبيسيال باش الكومنتاري يقوم بالاشتغال مباشرة بعد فتح الجهاز. نقوم بالدخول ثم نفعل الخيار ونعود إلى الخلف وهكا نكون قد قمنا بإعداد الكومنتاري لاستعمال الأول. وبالطريقة هذه يمكننا الرجوع إلى الخلف وتفعيل الجيشو لنقوم باستعماله لأول مرة. نواصل في الحلقة القادمة إن شاء الله. سننطلق يوم الجمعة المقبل في العدد 62 في شرح أول قسم من الإعدادات وهي الإعدادات العامة. انتظرونا ولا تنسوا الضغط على زر الإعجاب، زر المشاركة مع الأصدقاء لتعم الفائدة على أكثر عدد ممكن. وإلى اللقاء يوم الجمعة المقبل. باي باي في الأمان. وبنهاية فقرة مينيتك نكون وصلنا لنهاية العدد 61 من المجلة الصوتية ديما مع بعضنا. نشكركم برشا لأنكم سمعتونا ونذكروكم بأهمية الاشتراك في مجلتنا لتشجيع هالمبادرة. ما تنساوش تبعثوا لنا بمساهماتكم واقتراحاتكم على الواتساب 98 696 494 مع أجمل تحيات فريق الإعداد هدية بالحاج يوسف من مركز كوثر، حاتم العكرمي في الإشراف التقني، ومحدثتكم بسمة السوسي من جمعية إبصار. إلى اللقاء يوم الجمعة.